سلام يا رجال. عبدو سرق بيت المونة وهرب. أنا ما قلت لك عبدو بده يعملها فينا؟ ما قلت لك بدك تدير بالك منيح؟ ما قلت لك بعد اليوم ما في رخاوة بنوب؟ هلا بدك تجيب لي عبدو بعد اليوم ما في رخاوة بنوب؟ بدكم تاخذوا اسطنبول حرب لحتى تكمشوا لي عبدو. من اليوم رايح ما في رخاوة، بدكم تضربوه قتلوه. حرام، بدي عبدو، بدي اياه باي طريقة باي شكل. هاي عبدو، لك ما عاش بدي يعلم علينا. الله أكبر عليك، ما كان هذا العشم فيك بنوب؟ هيك اللي بيأمنك على رزقه؟ شو بدك تعمل فيه معلم؟ بس لو مو الميمة رضيانة عليه وكمشناه بهالشهر الفضيل، لكنت علقته على البحرة. رجع الأغراض على بيت المونة واصرفوه. كبير، من يوم يومك كبير. الله يعزك يا معلم. شي قدامي.